جديد كافون يوصلنا لل 11:35 دقيقة. أنت تحب تحكي على الغنية فكرية تدانسي عليها. قلت لها قولي شكون قالت لي راك بعضين نعرفك شكون. هي غنية كافون جديدة. وين السمرة وين القمرة وين الشمعة ما تشعلهاش. حلوة غنية جديدة الكافون. وعليك سينو مكملين في موجة الصباح. وصلنا توا تبعني تربح. شوفوا اليوم شنية لاستيوس ولا نصيحة اللي باش تعطيها لنا سحرورة. تبعوا بالكدا، تبعوا تركزوا بالكدا من بعد نقول لكم علاش. تبعني تربح. استيوس اليوم ديديكاس العالي بيسكو كح باش نعطيه التخلص من الكحة في 5 دقائق يا علي بلاش ادواء. ما نجم تعملها تويكا الخلطة ذي وفرد مرة ماني ضربة. دونك كيما نعرفوا فتحية اللي التقلبات اللي قاعدة تصير في الطقس خليت كبار وصغار يكحوا على بعضه. فتحية خواتي تبعيني هاني معاك تبعيني تربحي. دونك أول حاجة باش نستعملوها هي الزنجبيل. الناس كل اللي نعرفوا اللي الزنجبيل هو من الأدوية الفعالة والطبيعية اللي تحفز مناعة البدن وترك معناها تضحك من الكحة. ودونك ناخذ الزنجبيل نقصوه شرايح بعد ما نقشروه نهرسوه بالكدا ونحطوه في كاس ماء ونحطوه يغلي وبعديك نزيدوه سكر. اللي يحب الحاجة السكري معناها يجم ما يشربوش اللي يجم يشربوا بلاش سكر طون ميو. اللي ما يجمش يحط له شوية سكر ما يسالش. ومن بعديك نشربوه من 3 إلى 4 مرات في النهار. افيكاس على الاخر للكحة. تشوفوا في نفس النهار الكحة تنقص امام تتنحى. ذاك علاش انت قلت لي تبعني باش تستفيد. انتوا عامله فيا انتوا عليه لازمكم تستفادوا. دونك الليمون يا فتحيه زاده يحتوي على نسبه كبيره من الفيتامين سي اللي يقتل بكتيريا البرد والانفلونزا ويعمل على تهدئه الجريجم من الالتهابات ويخفف الكحه. دونك ناخذوا عصير نتاع ليمونه مغرف عسل نسخنوهم على النار حتى لين يتفاو ومن بعديك نشربوهم. سينو ثالث حاجه باش يستغربوا منها هي الكركم. الكركم راهو طيارة على الاخر في تنحية الكحة. نسخنوا كاس نتاع ماء نزيدوه مغرفة صغيرة كركم ومغرفة عسل ونجموا زاده نزيدوهم عود قرنفل صغير نخليوهم يغليو ومن بعديك مده دقيقتين با بلوس يغليو باش ما يمراروش ومن بعديك نشربوهم زاده ينحيو الكحه مش نورمال. اما انا جرب معناها ما جربتهمش 3 اما مجربه الزنجبيل ومجربه الليمون اللي حسيته افيكاس اكثر هو الزنجبيل. دونك جربوه. الناس كل تعرف الفوائد نتاع الزنجبيل. دونك سورتو كي يبدا مش اون بودر كي يبدا كعب ويتقشر ويتغلى هو كيك قعب الفوائد نتاعو ياسر طياره. هذا هو لي زاسيس نتاعي نتاع اليوم. تبعوني وبيان سور رابحين. تبعني تربح. بيان سور رابحين على خاطر اسئلتنا كيما تعرف.